عليها في الاتحاد الافريقي، فبراحتهم النهارده مش كده ولا ايه يا كريم؟ تتلعب الكوره وعلى طول ضغط ما فيهاش اي حاجه، وتتخطف الكوره وعلى طول ناحيه الشمال عند بركات، يلم بركات وطلع له اشرف، يلعبها لاشرف، الكوره بالحركه بتبقى حلوه وينشن في الراجل اشرف وترجع له جنبه بركات مره ثانيه، يلعبها لبركات، يلم بركات ويلعبها على طول. هنا مين اللي هيشوط؟ لو شاط حلو، انما داخلين عليه بلوك جامد قوي قوي لاحمد فتحي، وتتخطف الكوره وعلى طول وائل جمعه يلعب ويقطع وائل جمعه، انما طمعوا في نص الملعب فينا، نص ملعب زياده، وادي الملعب ولع. ايوه ايوه دومونيك المفروض يسخن، وبعدين حضراتكم كام شمروخ ده رامي المشد من الاستاد بعت لكريم قال له هم متفقين بعد 5 دقائق يولعوا 300 شمروخ، يعني عندهم عندهم كبت شماريخي من الدوري اللي كانت تولع في الدوري العام وعملوها في الدوري الافريقي، ودي كان ثمنها كام كريم بقى لو اتحسبت شمروخ ب 30 جنيه، انما التعادل دون اهداف والشماريخ ولعت، ولما تولع والدخان يبقى في الملعب هنشوف بقى النادي الاهلي هيعمل ايه. وادي بركات وهات وخد وهدف، ياه على الفرصه اللي ضاعت، هات وخد. شفت الكوره بالحركه حلوه ازاي؟ ادي كوره اهي مع جده وحلوه قوي، ادي بركات اللي بنقول عليه، انما الراجل ده محجب ولا ايه؟ جاكوب باندا. كذا فرصه حلوه للنادي الاهلي لما الكوره تبقى سريعه بتبقى جميله. بص بركات، بصوا اسامه، وادي هات وخد حلوه قوي بين اسامه وبركات. والملعب دلوقتي عاوز واحد ما يشوفش قدامه الحكم اهو، يعني قاعد جنب دومينيك، يبدو ان هو هيبدا يتغير، والملعب طبعا بقى ضد مين؟ بقى ضد النادي الاهلي. هم يشوفوا اكتر ولا ايه؟ احنا هنا مش شايفين. طب ممكن يعني اللاين زمان ما يشوفش اوفسايد ولا حاجه، ولا الكوره الدفاعين ما يشوفهاش، هنشوف. ادي هيجان وحماس قوي جدا من جماهير النادي الاهلي، هتنفجر الجماهير للنادي الاهلي، عاوزين يوصلوا دور الثمانيه. تتلعب الكوره وايمن اشرف هيطلع وينزل دومينيك، يبقى كده دومينيك نزل رقم 29، يبقى هيلعب 4-4-2 مستر جوزيه. هنشوف احمد السيد هيتطرف شمال ولا ايه بالظبط، ايه اللي هيحصل، لان يعني هل هيروح احمد السيد ويلعب شريف عبد الفضيل وائل جمعه 2 انطرافات، واحمد فتحي هيلعب 4-4-2، ده اللي هنشوفه. وادي كل الممنوعات بتاعت عامر حسين في لجنه سباقات طلع النهارده، والتعادل بدون اهداف و7 دقائق من البدايه. وفي واحد ايه ده يعني في ايه هنا، هو واحد دخن الدخان ما بيدخنش، انما طبعا يعني لقطه ما اعرفش بقى هي حلوه هي وحشه ما اعرفش. الشماريخ بتاعتنا مضروبه، الشماريخ في اوروبا ما بتطلعش دخان كده. ادي مراقب المباراه اهو بيشتكي اهو، يبدو انه عايش في مصر عندنا، انما الشماريخ بتاعتنا بتطلع الدخان سام باين. الترجي التونسي صعد كسب 1-0 هناك في السنغال، وكان كسبان 5-0 في على ارضه، وبالتالي يعني يبقى كده ان شاء الله الهلال السوداني والرجاء المغربي ومريء الجزائر ومازيمبي وان شاء الله والترجي وان شاء الله النادي الاهلي باذن الله. مراقب المباراه بيحتاج على الدخان ولغايه لما يخلص الاحتجاج. يا سلام على اللوحه اهي، الفتنه الطائفيه لا، بس هو مش بالكلام، بالفعل. انا يعني اهو مسلم ومسيحي، يعني المفروض ان الشعب بقى يتصدى للناس المستهتره من اي طرف الصراحه. يعني النهارده وعلى الاخوه الاقباط ان الناس الكبار بتوعهم يصرفوهم قدام مسبيرو، لان احنا يعني مصر كلها حاسه ان في جزع وفي نوع من الخطا حصل، بس برضه في نوع من الخطا حصل الناحيه الثانيه. والراجل ده الظاهر المدرب بتاعه قال له استقتل عشان يقول لك احنا اتضربنا بالدخان وحته صلبطه كده. لاعب بيمثل طبعا ان في احنا ناقصين هنشوفها هنا ولا اختناق. عموما يعني لازم نقول لشعب مصر
يعني الناس القله انها تعود لصوابها. يا سياده المشير حان وقت الحزم، انت عملت اللي عليك انت والقوات المسلحه. يا شرطه بلاش تطلعوا في التلفزيونات